ما شارع، كل العالم تقول لي يا يلزمني مبروك عليك والشباب راح يدزك بالخير علي على هالدعايه. ما هي دعاية، ما هي دعاية لكل واحد يريد يصير. انا اي واحد يريد يرشح البرلمان اقول تعال عمي خلي مهدي وياك بالدعايه يفوزك مهدي على البرلمان، لان هسه يلزمني بالشارع يقول لي مبروك عليك وزير الشباب راح يوديك ماكو اخي، انا رقمي 0720 98 55 944. اي واحد يريد يدزني خلي يخابرني على هذا جوازي موجود، هذا جوازي موجود. وهاي اليوم انا سويت على اساس بالاردن قالوا لي جيب هاي مالت كشف بنك، جبت اخي انا دالطم براسي وبرجلي، يعني انا ناشد من خلال البغداديه دولة، يعني معقولة الحكومة العراقية ما تبوع التلفزيون البغداديه، يعني ما تبوع على الخير بس تبوع على الشر. اذا حشوا عليهم بابا تعالوا شوفوا مهدي يروح لاستراليا، عندنا اخي عندنا سفارة استراليه ببغداد يا اخي، ناشدوني دزوا علي باسر. يعني معقول ما يسوون البغداديه؟ هاي البغداديه عملاقة، بغداديه عملاقة، بغداديه صوت العراق، صوت الشعب. اناشد من خلال البغداديه دولة رئيس الوزراء العبادي، عندك اثنين ناطقين اعلاميين، الجبوري والحديثي، ما تشوفوني؟ واناشد رئيس البرلمان الجبوري البطل، ما تشوفني؟ هذا مهدي كبراته، كبره مهدي. واناشد البغداديه، اناشد الدكتور خشلوق، اعتقد الخشلوق يمكن يشوف مهدي يجوز يساعدني، بس ما يعطيني. اخذت فيزا يا ناس، ردت في انا راح اموت، انا قلبي راح يوقف. العراق يلعب باستراليا وانا ببغداد، ما المشكلة ما اتحملها يا اخي، انا المشكلة ما اتحملها. لك عين اخويا حيدر زكي الله يوفقك، لا تقص اي كلام من حرام عليك، مشكول الذمة انت ووالدك لا تقص كلام. اخي سووا لي شارة، انا قلت قالوا لي اسمك بالفيزا، ورحت دبي ونمت على حسابي بدبي، وكلش على حسابي، وطلت على حسابي على الخطوط الجوية، واني سووا لي شارة، يعني ما سووا لي شارة، يعني معقولة مهدي يعني من اي كلام الاتحاد اللي قال بان فيزتك موجودة؟ على كلام باس جورجيس، قال لي ماكو اشكال عندك، انت وافقوا لك وتطير، ورحت حجزت تذكره على كلامه، يعني هاي الورقة خلص، هاي 27 ورقة راحت، لان 71 ما رجعها تروح، خلص فدوه للعراق، 27 ورقة فدوه للعراق، اجدد مرة الاخ في سبيل اروح. يعني معقولة هاي الاردن، هاي الاردن البطلة، الاردن الاتحاد الاردني لكرة القدم يدز 25 واحد من حسابهم الخاص تذكره ومنام واكل لغرض مساندة المنتخب الاردني بالبطولة الاسيوية ضد المنتخب العراقي، يعني هذول يصنعون كره قدم، تيجي تصنع كره قدم خلي قائد، خلي قائد على المدرج، قائد يصيح للبلد، يصيح للمنتخب، يهوس للمنتخب، يعني جوازي بيدي وكسب حساب بيدي وتذكرتي بيدي وما اروح، انا راح اموت، انا من خلال راح يعني انا عقلي ما يشتغل، يعني انا راح انجلط، شو انجلط يعني؟ يعني لا حد دعاية براسي، اترجاك لا حد دعاية براسي، اللي عنده كلام يدز على مهدي، مهدي مو بعيد، مهدي موجود، مهدي ذاك هو، اي واحد يخابر تليفوناتي على كل العراقيين، اذا اريد اي مسؤول يدز علي خلال 5 دقائق. عندنا سفارة بالعراق استراليه وناشد وزارة الخارجية السيد الجعفري، هم وزير خارجية، يعني ما عنده ناطق اعلامي، معقولة بيشوف يعني مهدي هو واحد، مهدي واحد بالعراق، مهدي واحد مو اثنين، ويروح يقود لك عمي الناس يردوني، اللاعبين بتشوا، اللاعبين بتشوا والله بتشوا يا اخي، اللاعبين والله بتشوا، قالوا عمي انتم شلون ما راح تجي؟ سوي لنا شارة، انا اشكركم ولا تقطعون كلامي، مشكورين الذمة انتم ووالديكم. مهدي الكعبي رئيس مشجعي المنتخبات العراقية، اذا اكو رئيس رابطه مشجعين منتخبات عراقية. هم ما قطعنا ولا كلمة، حتى الاسم خلينا لك اياه لان شكلتنا الذمة. عموما هذا حال يعني المشجعين.